نرحب بكم مجددا معنا أيها الباحثون الملهمون في هذه القناة. سوف نستعرض في محتوى هذا الفيديو بعض المفاهيم والمصطلحات المهمة التي يجب أخذها في الاعتبار قبل الخوض في الدراسات البينية. كذلك سوف نوضح لماذا الدراسات البينية تكون بصيغة الجمع لا المفرد. ونبدأ بالمفاهيم الهامة التي يجب علينا معرفتها قبل الدخول في عالم البينية. أولاً interdisciplinary study أو interdisciplinarity، وهو المصطلح العلمي الأساسي للدراسات البينية ويقصد به تداخل التخصصات. اثنان integration، وهو التكامل، ويقصد به جمع الأفكار والرؤى والبيانات والمعلومات والأدوات والمنهجيات والنظريات بالإضافة للقوانين، ويكون بين تخصصين أو أكثر وربطهما ودمجهما لهدف معين داخل الدراسة الواحدة. ثلاثة generalized، وهي عمومية الدراسات البينية، ويقصد بها فهم تعدد التخصصات بشكل فضفاض، بمعنى أي شكل من أشكال الحوار والتفاعل بين تخصصين أو أكثر. أربعة integrationist، نعتقد أن التكامل يجب أن يكون هدف العمل متداخل التخصص، لأن التكامل يعالج تحدي التعقيد. ويشير أنصار التكامل إلى مجموعة متزايدة من الأدبيات التي تربط التكامل مع التعليم والبحث، يهتمون بتطوير عملية بحث قائمة على نظرية تداخل التخصصات بشكل مميز، وبوصف كيفية عملها بمصطلح تداخل التخصصات. كما يشير في علم النفس المعرفي، والذي يوضح أن التكامل أمر طبيعي وقابل للتحقيق. ننتقل الآن لتوضيح لماذا الدراسات البينية تكون بصيغة الجمع لا المفرد، وذلك بسبب جمع فكرة التداخل بين التخصصات التقليدية المتعددة. نوضح ذلك في مثال كما يقول العالم آل رابيكو: لنتخيل عالم من المعرفة حيث يكون كل تخصص داخل صندوق يحتوي على آلاف النقاط، كل نقطة تمثل القليل من المعرفة التي يكتشفها خبير في مجال محدد. ثم نتخيل مربعات مماثلة تمثل تخصصات أخرى، كل منهما مليء بنقاط المعرفة. ولنتخيل كذلك هناك عدد من العلماء المهتمين بالدراسات متحمسون لاحتمال فحص قضية واسعة، أو للإجابة على سؤال معقد يتطلب النظر داخل العديد من المربعات الخاصة بالتخصصات حسب الضرورة، ومن أجل تحديد نقاط المعرفة التي لها بعض التأثيرات على القضية أو السؤال قيد التحقيق. يعمل العلماء بما في ذلك أولئك الذين يدرسون تداخل التخصصات على تحديد نقاط المعرفة وربطها بغض النظر عن المربعات التخصصية، حتى ذلك المربع التخصصي الذي يقيمون فيه. ويهتم الخبراء في تداخل التخصصات ليس فقط بترتيب نقاط المعرفة المتغيرة باستمرار، ولكن بدمجها في مفهوم جديد أكثر شمولا يضاف للمعرفة. يدرك المهتمون ببرامج الدراسات أن العديد من مشاكل البحث لا يمكن معالجتها بسهولة في حدود التخصصات الفردية، وذلك لأنها تتطلب مشاركة العديد من الخبراء، كل منهما ينظر إلى المشكلة من منظور تخصصي مميز. ويتهم نقاد برامج الدراسات متداخلة التخصص بأنها تفتقر إلى المواد الخاصة من مقررات ومنح دراسية جيدة. أما عن المقررات فهي تساهم في المعرفة التي تكون عامة وقابلة للمراجعة والتقييم من الناقدين، ويمكن الوصول إليها للتبادل والاستخدام من قبل الأعضاء الآخرين في المجتمع الأكاديمي. وتعتبر المنح والمقررات الدراسية كلمات رمزية للعمق التخصصي وللتركيز المكثف على التخصصات العامة والفرعية. هناك وجهة نظر متناقضة، هي أن التركيز التخصصي للبحث يبتعد عن الاتساع والشمولية والواقعية من أجل العمق، وبالتالي يمكن للدراسات البينية بعد ذلك تقضية الأفكار والأسئلة الجديدة للتخصصات التقليدية. يتحدث نويل عن العديد من الخبراء في الدراسات البينية، مجادلا أنها قادرة على تحقيق نفس القدر من العمق الذي تحققه التخصصات التقليدية.
حيث أنها تستخدم مفاهيم متشابهة من العمق والصرامة، ولكن إلى الحد الذي تشارك فيه مشروعا فكريا مختلفا عن التخصصات والذي يدعي التكامل، ويجب أن يكون لديها بعض المفاهيم المختلفة للعمق والدقة. بالإضافة لما سبق، لا يعني أن الدراسات البينية أفضل من التخصصات التقليدية. بالتأكيد سوف يكون هذا خاطئا، لأن الغرض من كلاهما مختلف. ويرى نويل أن كل من الدراسات البينية والتخصصات التقليدية مطلب أساسي، لا سيما في عالم يتسم بزيادة التعقيد والصراعات. لذلك ولحتمية التداخل البينية لعدد من التخصصات، كان لزاما وضع مصطلح جمعي للدلالة الوصفية الخاصة به. وبعد مشاهدة هذا المحتوى ندعوكم للتعرف أكثر على عالم البينية عن طريق الاشتراك في مواقع التواصل الخاصة بالقناة، وكذلك يمكنكم مراسلتنا على البريد المعروض نهاية المقطع.